انا الوردة، شلونك عيني؟ الحمد لله. هذا منو؟ محمد العريني. يا هلا حبيبتي، الله يحفظها ان شاء الله ويبارك. متواجدين بأرض المعارض مع الأخ والصديق محمد العريمي. حبيبي. وحضور بنان معنا كذلك. عملنا فاصل يقول لك بابيات شعرية طيبة منها. أكيد إن شاء الله الله. يحفظها ان شاء الله. بنان اجت ما شاء الله من العراق ومن تكريت، نقدم لك هدية. والله انت شوفتك احلى هديه. لا، هذه هدية. ما اريد. لا لا لا. أنت شوفتك هذه احلى هديه. هذه ما أريد. هذه قليلة في حقك، هذا طقم ذهب. انت ذهب، شكو احتاج ذهب؟ لا، جاتني من العراق عشان بس تي تشوفني. كلهم يقولوا لي تعال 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 عندنا، اقول لهم لا لا، انا ما اريد، ما اريد خليج.